السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم كلكم بخير وعلى خير ودائما مع الهميزات في العقار. واليوم وتحت الطلب ديال الناس اللي وصاوني على عقارات عندهم titre foncier والثمن ديالهم ثمن جد مناسب وقابل للتفاوض، هنا جبتها لكم. جبت لكم هذا الخير اللي فيه 1700 mètre carré titre foncier، وفيه هذا المنزل صغير وقريب على الطريق او قريب للطريق، وكذلك ما كيبعدش على مدينة الدار البيضاء بزاف، تقريبا ساعة المكانه. وهانتوما فيه هذا الخير كامل غير 20 مليون وقابل للتفاوض. في الحقيقة بحال هاد الهمزات ما كيكونوش ديما، يعني قليل فاش كطيح شي همزه بحال هادي. اللي مهتم يتواصل ويجي يشوف بعينيه مباشره، والفرصة كيف كنقولوا كتجي مرة واحده، اللي مهتم ما يضيعهاش. يعني 1700 mètre carré فيها منزل صغير، عندها titre foncier وجات على الطريق، والثمن غير 20 مليون وقابل للتفاوض، وما كتبعدش على مدينة الدار البيضاء، يعني تقريبا ساعة المكانه. وهانتوما فيها. فحال هاد الفرصة ما تلقاوهاش بلاصة اخرى، والله يسخر الجميع.